نحن عنا قطة ورح نساوي مقلب الصرصور بقطتنا. خلونا نشوف ردة فعلها. نحن جيش الصراصير مستعدين مستعدون. نحن جيش الصراصير مستعدين. نحن حاطين القطة بالغرفة، لا روحي افتحي لها الباب لنشوف ردة فعلها. يلا كثير متحمسة. شو هيدا كمان؟ يا مامي صرصور. هون اجت مرة تانية ومو رضيانة تدخل. عسل وهي عم تهرب شو ساوت؟ كبيت الزرعة. يلا بما انك انت اللي كبيتيهم تفضلي لميهم. هات ايدك. ايوه. يا عمري خفتي من الصراصير؟ تعي اشربي مي.